الله معكم أحبائي. تحرك عسكري لافت يحدث الآن في شرق البحر المتوسط. بطارية كاملة من منظومة باتريوت مع أفرادها ومعداتها تغادر موقعها السابق وتتحرك نحو واحدة من أهم النقاط العسكرية في جنوب أوروبا. لكن اللافت ليس تحريك باتريوت بحد ذاته. اللافت هو سبب التحريك والموقع الذي ستتم حمايته. والخطوة تأتي وسط تحذيرات إيرانية مرتبطة بإمكانية استهداف أي مواقع أمريكية في أوروبا إذا تصاعد الضغط العسكري الأمريكي على إيران. وهنا علينا أن نكون دقيقين جدا. إيران لم توجه أي تحذيرا لليونان، ولا توجد معلومات معلنة أو أي أمر عن كريت. لكن أثينا مع ذلك بدأت إعادة توزيع جزء من دفاعاتها الجوية، والوجهة هي خليج سودا في جزيرة كريت. وهذا الموقع ليس قاعدة عسكرية عادية. نحن نتحدث عن نقطة تستخدمها القوات الأمريكية واليونانية والناتو، وعن موقع تصفه البحرية الأمريكية نفسها بأنه يقع عند تقاطع نطاقات ثلاثة قيادات عسكرية أمريكية. ومن هنا يمكن دعم السفن والطائرات والقوات المتجهة نحو شرق المتوسط والشرق الأوسط وأفريقيا. وهذا يغير السؤال بالكامل. فبدل أن نسأل لماذا نقلت اليونان منظومة باتريوت، السؤال الأهم يصبح: لماذا أصبحت قاعدة في جزيرة أوروبية جزءا من الحسابات العسكرية المرتبطة بالمواجهة مع إيران؟ وهل نحن أمام مجرد إجراء احترازي مؤقت، أم أن ما يحدث يكشف إعادة ترتيب أوسع للدفاع الجوي في شرق المتوسط؟ لنبدأ بمسار البطارية نفسها. المنظومة لم تكن موجودة أصلا في سودا. اليونان كانت قد نشرت بطارية باتريوت في جزيرة كارباثوس خلال شهر مارس ضمن إجراءات لتعزيز الحماية من الصواريخ البالستية. لكن مع ارتفاع التوتر الحالي تغيرت الأولويات. البطارية مع أفرادها ومعداتها نقلت من كارباثوس باتجاه كريت، ومن المتوقع نشرها بالقرب من المنطقة العسكرية في خليج سودا. إذا نحن نتحدث عن حصول اليونان على منظومة جديدة. نحن أمام إعادة توزيع لقدرة دفاعية موجودة أصلا. وهذا مهم، لأن تحريك منظومة من منطقة إلى منطقة أخرى يعني أن القيادة العسكرية تعيد ترتيب ما تعتبره المواقع الأكثر أولوية للحماية. والآن أصبحت سودا في مقدمة هذه الأولويات. وهذا الأمر إن كنتم لاحظتم شاهدناه في الحرب في أوكرانيا، خاصة من يتابعون فيديوهاتي حول الحرب هناك، حين قلنا أنه يجري تعزيز وحماية كييف ومناطق أخرى في دانيبرو ومناطق أخرى على حساب باقي المناطق، خاصة حين تكون المنظومات ليست بالمتوفرة بشكل كبير. وهنا نصل إلى إيران. سبب هذا التحرك: البعض يرجح أن تكون هذه التحركات نتيجة التحذيرات الإيرانية بإمكانية استهداف مواقع أمريكية في أوروبا إذا صعدت الولايات المتحدة ضغطها العسكري على إيران. وبالتالي كما قلت لكم لا يوجد أي أمر أكيد، ولكن الدول لا تنتظر أن يحصل أمر حتى تتصرف، بل هي تقوم بإجراءات وقائية. وبالتالي على يبدو أن التقديرات التي تدرسها أثينا تأخذ في الاعتبار امتلاك إيران صواريخ باليستية يصل مداها إلى المنطقة. ولهذا لا تحتاج اليونان إلى انتظار وجود معلومات عن هجوم محدد حتى تتحرك. وفي التخطيط العسكري، إذا كانت لديك منشأة استراتيجية يمكن أن تدخل ضمن قائمة الأهداف في سيناريو تصعيد أوسع، فمن المنطقي تعزيز حمايتها قبل أن تبدأ الأزمة. لكن لماذا سودا؟ هذه النقطة التي تجعل القصة مهمة فعلا. إذا نظرنا إلى الخريطة سنجد كريت في قلب مساحة شديدة الأهمية. إلى الشمال أوروبا، إلى الجنوب شمال أفريقيا، وإلى الشرق قبرص، ثم شرق المتوسط والشرق الأوسط. وفي شمال غرب الجزيرة يوجد خليج سودا. البحرية الأمريكية تنصف منشآتها هناك بأنها موقع عمليات أمامي، لكن الأهم تقول إن الموقع يقع عند تقاطع نطاق ثلاثة قيادات عسكرية أمريكية: القيادة الأوروبية والأفريقية والقيادة المركزية الأمريكية، مسؤولة عن منطقة الشرق الأوسط. وبالتالي ليست مجرد نقطة على الخريطة،
إنها عقدة تربط 3 ساحات عمليات مختلفة. وطبعا للأمريكيين وجود هناك في المنطقة منذ مدة، يعني تخدم القوات الأمريكية بشكل تزود الوقود، إعادة الإمداد، الإصلاح، إطلاق واستقبال القوات والطائرات والسفن عند الحاجة، ويدعم موقع القوات التابعة للأسطولين الأمريكيين الخامس والسادس، إضافة إلى قوات الناتو وقيادات أمريكية أخرى. ومن هنا نفهم لماذا تصبح حماية سودا مهمة عند ارتفاع التوتر في الشرق الأوسط، لأنك لا تحتاج إلى أن تكون القاعدة نفسها منصة لتنفيذ ضربة حتى تصبح مهمة، يكفي أن تكون جزءا من السلسلة اللوجستية لتسمح للقوات بالعمل. وهذه قاعدة أساسية في الحروب الحديثة. القوة العسكرية لا تعتمد فقط على الطائرة تنفذ الضربة أو السفينة تطلق صاروخ، خلفهما توجد شبكة كاملة من الوقود والذخيرة والصيانة والاستخبارات والنقل والقواعد. وإذا أردت الحفاظ على العمليات فعليك حماية هذه الشبكات. وفيما يتعلق ماذا يستطيع باتريوت أن يفعل، الآن نصل إلى المنظومة نفسها. باتريوت يمنح الطبقة أو يعني يمنح طبقة إضافية للمنطقة من الدفاع ضد أنواع مختلفة من الضربات الجوية والصاروخية، ولكن يجب أن لا نتعامل معه باعتباره درعا مطلقا. فكما أقول لكم دوما في حرب أوكرانيا، يمكن أن يعترض 100%، يمكن أن لا يعترض شيئا، لا أحد يعلم. وطبعا هذا كله يعتمد على عدد القاذفات، الصواريخ المتوفرة، نوع الصواريخ المتوفرة، تغطية الرادار، الإنذار المبكر، وزاوية ومسار الهجوم، والتكامل مع بقية شبكات الدفاع الجوي. وفيما يتعلق يعني بهذا الأمر ككل، يعني علينا الانتظار ما الذي سيحصل إذا تصاعدت الأمور في الشرق الأوسط. هل سنجد أي ضربات مختلفة؟ اليوم إيران تحذر من إمكانية استهداف مواقع أمريكية إذا تصاعدت المواجهة، واليونان تعتبر احتمال استهداف أراضيها مباشرة منخفضا، لكنها لا تستبعده بالكامل. وفي الوقت نفسه تنقل بطارية باتريوت من كارباثوس إلى كريت لحماية المنطقة المحيطة بخليج سودا. وخلف ذلك هناك نقاش حول بطاريات أخرى واستعدادات مرتبطة ببلغاريا وقبرص والسعودية. لهذا فإن التطور الأهم ليس مجرد حركة منظومة دفاع جوي. التطور هو أن تداعيات المواجهة مع إيران بدأت تؤثر على توزيع الدفاعات العسكرية في شرق المتوسط وجنوب شرق أوروبا. وكلما أصبحت القواعد الخلفية والموانئ ومراكز الإمداد جزءا من الحسابات الدفاعية، اتسعت المساحة الجغرافية التي يجب مراقبتها لفهم هذه المواجهة. والسؤال الآن ليس ما إذا كانت كريت أصبحت جبهة جديدة، لا يوجد ما يثبت ذلك. السؤال هو إلى أي مدى ستضطر الدول التي تستضيف القوات والمنشآت الأمريكية إلى إعادة توزيع دفاعاتها إذا استمر التصعيد. وهذا ما سنراقبه خلال المرحلة المقبلة. فتأكدوا أحبائي من الانضمام إلى القناة، متابعة كل جديد، دعم القناة قدر الإمكان، شاركوا الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء. وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.